دجاجة خليناها على النار، نخلي شوية زيت. وهاي بهارات كركم وفلفل اسود وبهارات طاوة. هاي الدجاجة خليناها على النار، خلينا بصل وبصرة 2 وكركم وبهارات جدر وفلفل اسود، ومن تفور نخلي الملح. هاي مشتريات المدرسة، هي مو كلها بس الجزء الأول منها. هذه فرشة مال الشعر، وهذه الشموع، فرشة مال الشعر على 1000، وهذه الشموع الكيس على 1000، وهذه محار صناعي يفيد بالأعمال اليدوية، حوض الأسماك. وهذه شكالات مالات حجاب، القطعة على 1000، منشأهن تركي كل الزين، قويات باللبس. وهذه جنطة يدوية ب11، صغيرة وكلش حلوة. هذا ستاند خشبي يصير للمواعين ويصير للكتب، كلش حلو بالتركيب، بعدني ما مركبته. وهذه الأحذية حذاء على 7، مو كلهن على 7، اكو ب15 واكو ب7. هاي على 7. هاي الثانية بناتية هم على 7. وهذه الجنطة ب15، كبيرة وكلش حلوة، ألوانها هم حلوة. هاي تيشيرتات للمدرسة، هذا تيشيرت قطعتين ب14. هذا قميص شتوي هو وياه قطعتين، واحد صيفي وواحد شتوي، خامته كلش حلوة، ب15، العفو ب14، قطعتين ب14، الجنطة ب15. وهذه دفاتر ب180 ورقة، الواحد على 1000، جبنا 3. هاي الحذاء على 9.5، خذناها من أماكن متفرقة مو من مكان واحد. هاي التكة الثانية كلش حلوات باللبس. هذه 9.5، أسود وأبيض. لأن للمدارس، هاي القسم من مشتريات المدارس. بعد عندنا جزء ثاني، اكو قسم استعملوهن لبسوهن بالدوام، قسم لا. هذا مزيل الدهون نخليه على المشاطة على مود يتنظف بسرعة، خليه كم دقيقة بعدين نغسلها. صارن كلش نظيفات. هن مو حيل وسخات، بس كنت نظفة عن الدهون، عن اي شي.